محمود البنا إيقاف 3 أسابيع من بعد ما الدوري يبدأ. محمد الحنفي لأجل غير مسمى. ليه بقى؟ لأن محمد الحنفي كان في غرفة الفار، هو اللي عليه المسؤولية الأكبر. حكم الساحة محمود البنا هو الحكم وهو الأساس وهو كل حاجة، وهو اللي كلمته تمشي إذا كان ضربة جزاء ولا مش ضربة جزاء، بس بعد مراجعة الفار. الفار كان نايم في البلوزة. محمد الحنفي كان لا منتهي خالص، جايب له شوية سوداني على شوية لب على عين الجمل على مش عارف ايه، وكان بالسلة بقى ما ملهوش دعوة بالمباراة خالص. هي الأهلي جاب جول، هي البنك الأهلي تعادل، إنما غير كده ما كانش تاني. لذلك خلوا العبء الأكبر على محمد الحنفي لأجل غير مسمى، ما تكلمش على اللعبة خالص نهائيا. وشوف الكلام اللي طلع بعد كده، في كلام وأقاويل طلعت بيقول لك هي في الأساس تسلل. ليه يا أبو تسلل أنت؟ طب هو محمد الحنفي فين أصلا؟ هو محمد الحنفي لا عارف تسلل ولا عارف إنها ضربة جزاء ولا متأكد إنها ضربة مرمى، يعني الدنيا كلها على محمد الحنفي. ايه اللي يخليك الناس تيجي تقول تسلل ولا ضربة مرمى ولا ركلة جزاء؟ ما كنت انت تكون منتبه للمباراة، علشان خاطر لما تيجي الكرة زي دي لازم تحسم الامور مع الحكم، لان مباراة الاهلي ما فيهاش لعب. ليه؟ لان الاهلي فريق كبير، الاهلي بيلعب على بطولة. لما انت تاخد منه 3 نقاط او نقطتين كده انت بتحرم النادي الاهلي انه يتصدر بدري. فلذلك انا بحيي اتحاد الكوره او لجنه الحكام على ايقاف محمود البنا 3 أسابيع بعد الدوري ما يبدا، وايقاف محمد الحنفي لاجل غير مسمى. واتمنى يكون الايقاف اقوى من كده، لان محمد الحنفي هو عليه العبء الاكبر.